السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. جيتكم اليوم une nouvelle فيديو اللي راني حنهضر لكم فيها على مي توب اي مي فلوب دو مومون. دونك انا نحب نشوف هذا لو جور دو فيديو هكا باش تيفيتيو تشرو الحاجات اللي ما اللي دونك انا ما عجبونيش نقول لكم، باش هكا تيفيتيو تشروهم تخسروا دراهمكم. او ميم طون اذا كنت تحوسوا على حاجات ملاح تانيت هكا تلقاوهم وتعرفوا واش يساعدكم. دونك نبدا بلي توب دياولي. Donc انا رايحه نوري لكم لو بروميير برودوي توب اللي هو ان جel nettoyant de chez Uriage qui se présente هكذايا. Donc en fait le gel nettoyant هذا il est conçu pour les peaux mixtes à grasse. Donc انا خلاص تاع نوتروجينا قلت نعاود نشري ان اوتر اللي يكون conçu les peaux mixtes à grasse. دونك هذا ان فيت فاش عجبني سي كو ينحي ليكسي دو سيبوم تاع الصح، اون بليس يرجع لا بو دوس وهايله. دونك عجبني بزاف. اون بليس دو سا il nettoie très bien وتحسوا بلي لا بو راهي بروبر وما ينشفش لا بو. دونك ما ياغريسيش فريمون لا بو، تسمى الى نيتوا ينحي ليكسي دو سيبوم سون اسيشي لا بو. هذا واش عجبني فيه. دونك جاي هكا ويكوت واقيلا هذا 1000 دينار الفورما هذه، وكاين فورما كبير على هذا. دونك كوم دوزيام برودوي عندي ان ماسك كابيلير تاع الترا دو اللي جاي هكذا. هذا جو لادور لو ماسك هذا، سي اون توري، هايل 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 هايل. سي ا لويل دارغون دو كاميليا. جافي هذاك لو شامبوان تاع هاد لا غام وريته لكم ديجا، و جي بري هاد لو ماسك. دونك قلت sûrement يكون مليح كيما لو شامبوان. جي ادوري لو ماسك هذا. ان بليس شوفوا لا تيكستور تاعو. دونك من الداخل راهو في النص كي نديرو ديجا ومن بعد نغسل شعري نحس بلي يولو رطوبه باسكو لا تيكستور فريمون ليس لا تيكستور ديالو. كي تابليكيوه يرجع لكم لي شوفو تاعكم بزاف خفاف وبزاف هايلين. دونك جاي هكذايا يكوت واقيلا 65000 فوالا. دونك دوكا جو في فو بارلي على ان شامبوان تاني تاع شوارزكوف غليس جاي هكذا. دونك سي ان شامبوان ريباراتور على كيراتين ليكيد. دونك لي فيه لي زويل بريسيوز. بريف en tout cas مكتوب لك سي ان شامبوان نوتريسيون لوميير انتي كاس. جاي هكذا. عجبني هذا لو شامبوان هايل. il nourrit très bien les cheveux، رجعهم دو، يمد شويه لا بريونس. عجبني خرج عليا. مي شنو لو بروبليم في لي برودوي تاع شوارزكوف تاع لوريال و تو سي كو فيهم لو بارابان، فيهم tout ce qui n'est pas bio. دونك كي تيكزاجيرو في لوتيليزاسيون تاعهم يقدروا يابيميو افورس لي شوفو. دونك انا هذا ما نقعدش نوتيليزي غير هو، جالتيرن مع دي شامبو واحد اخرين باش ما يحرقليش شعري. فوالا توجور مع لي شوفو ان اوتر شامبوان تاع لوريال الساف لي جاي هكا. هذا علاش كلاسيتو. دونك هذا سي ان نوتريغلوس، سي ان اوتر شامبوان اللي مخدوم سبيسيالمون بور لا بريونس. دونك يدير لو طرافاي تاعو زعما سي لا بريونس. انا اون فيت ما عرفتش اسكو نكلاسيه مع لي توب لي فلوب. مي علاش كلاسيتو مع لي توب سي كو واش عجبني فيه يرجع لي شوفو بزاف رطوبه وبزاف هايلين وبزاف خفاف. لا تيكستور تاعو تاني جو لادور باسكو كي تشوفوا لا تيكستور تاع لو برودوي تاع شعر تكون خفيفه سي كو حتى ترجع شعر خفيف. مي لو بروبليم سي كو خدمتو لي هي زعما لا بريونس ما شفتهاش فريمون فيه. دونك سي فري كو يمد ليدراتاسيون، سي ليدراتاسيون سي سور، كيمد ان اكلا هكا شويه. مي زعما ماشي هذيك لا بريونس اللي كنت نستناها منو. مي سينو سي ان تري بون برودوي. دوكا بون نكمل لكم على لي شوفو باش كي ندوز لحاجه اخرى. دونك عندي ان سيروم تاني كابيلير دو شي ستيليس يجي هكذا. لو سيروم هذا يدير 24000. كي نقول لكم هايل هايل هايل، ما يتقل شعر. تقدروا ديروا كيما تحبوا، ما يزيد لكم شعركم، يضغط تري بيان لي شوفو يرجعهم. مهم جو لادور. دايوغ هذا مازال، هذا سي لو دوزيام اللي شريته ديجا واحد خلاص لي عاود شريته تالمو عجبني. وريت لكم ديجا تاع اندريا دوتي. جو بونس كو هذا ميم هذاك عجبني، مي جو بونس كو هذا خير منه. فوالا دوكا نهضر لكم ثاني على ميتوب على ان غوماج كوربوريل دو شي كاليدير اللي سي اون نوفوتي تاعهم نورمالمون. جاي هكذا. لو غوماج كوربورال هذا فاش عجبني سي كي il exfolie très bien وفيه لي غرات تبعو دونك خشان
كي جور ديروا به كي تكسفوليو به لو كور اي كي تحكوا به بوماسي سو بلي كي يكسفوليو كينحي لي بو مورت و il nettoie la peau tous les super bien nettoyés tous les douces tous les هايله hydraté و جو سو تروك اللي ما عجبنيش فيه سي شويه لودور ديالو شويه صراحه تقهم شغل ماشي كاع الناس تعجبهم انا بيرسونيلمون ما عجبتنيش مي وشنو سي با ان بروبليم باسكو ما تقعدش فريمون في لو كور دونك سي بور سا عجبني جو لادور درتو دو فوا حتى دوكا وعجبني بزاف دونك جي فيو كو لو ريزولطا كان بزاف هايل وما يشفليش لابو ولا كوا كو سو. Donc le grand top, le coup de cœur تاع هذا لو مومون سي une crème hydratante. قلتوا لي بزاف انا نحوسوا على une crème hydratante pour les peaux grasses. انا عندي une peau mixte grasse. Donc j'ai pris هاد la crème hydratante تاع Garnier parce que شحال وانا نسيت نشري une crème hydratante اللي تخرج عليا parce que les peaux grasses باش يلقاو une crème hydratante مليحه ماشي حاجه سهله على بالكم. surtout que les crèmes hydratantes عندهم هذاك يخلوا هذاك لو فيني غرا ودي فوا تحسوا que la peau تولي بلو غراس et tout. donc كنت نحوس على ان برودوي اللي يميدغات لا بو تاعي بصح بلا ما يرجعها مزيته وهاد لا كريم هيدراتون دونك شريتها 80000 صبتها كومباراتور هكا. دونك سي لا كريم بيان فيزونت هادي سي لا كريم سوربي هيدراتون تاع غارني بور بو ميكس تاع غراس هادي جايه في الفير كاين بليزيور دونك كاين بليزيور كولور في هاد لا كريم هادي لا فيرت اللي جايه بور لي بو ميكس تاع غراس فرانشمون سي اون توري هاد لا كريم يقولوا بليك الماتيفي و الونيفي لو طون مي شنو ما تنحيش لي زامبيرفيكسيون باسكو جينيرالمون لي بو غراس عندهم لي زامبيرفيكسيون ما تنحيهمش دونك ماشي مخدومه على هذاك الشيء وماشي مكتوب بليك مخدومه على هذاك الشيء مي شنو اليدغات تري بيان وعندها هذاك لو فيني اللي ماشي كاع غرا شغل كي ديروها عندها لا تيكستور تاعها تطلق الماء كي ديرو البيناتر تري رابيدمون في لابو تري رابيدمون وكي تعاودوا توجي دونك سي با لا بان ديرو فريمون بزاف اون نوازيت برك تكفي و البيناتر تري رابيدمون تمشي هكا في لابو اون نوازيت تكفيكم تدخل ما تحسولهاش توشي وجهكم تحسوا دو هكا بيان هيدراتي لابو تاعكم بيان هيدراتي بصح ما تحسوش بلي الي غراس ولا خلات انفيني غرا ولا خلات حاجه فوق لابو ما تخلي والو اون بليس حاجه زعما اسكال ماتيفي ولا لا هي جينيرالمون يقول لك زعما ماتيفي 24 اور ما كاش منها الماتيفي بصح ماشي فريمون بزاف ماشي توت لا جورني ولا مي الماتيفي ما سافا ان توكا هاد لا كريم الا عندكم اون بو ميكس تاع غراس ولا اون بو غراس وكنت تحوسوا على اون كريم هيدراتونت ما تحوسوش بزاف هذه تاع غارنيي سي لا ميور. دونك سي فيني دوكا بور لي توب ندوز لي فلوب ما كاش بزاف فريمون مي اما نقول لكم عليهم باش هكا تعرفوا. دونك نبدا بان ماسك كابيلير دو شي لو بوتي مارسيي. دونك لو ماسك هذا اون فيت ماشي انا لي برودوي لو بوتي مارسيي نحبهم ويعجبوني مي لو ماسك هذا سبيسيالمون ما عجبنيش. ديجا مكتوب بليك انا جي با في بليك مكتوب بلي سي بور لي شوفو تري ساك انا ما عنديش لي شوفو تري ساك عندي لي شوفو ساك برك بون ساك شويه مي ما على باليش اسكو على بها ما خرجش عليا. يقول لك زعما بليك سي مخدوم بلو بور دو كاريتي و بلو ميل يقول لك بليك لي هيدراتون نوريسون ما على باليش انا وشنو. ديجا شوفوا لا تيكستور تاعو جايه شغل زبده انا جو مسوي دي بليك بالك يكون بزاف غرا باسكو لا تيكستور تاعو جايه كي زبده دونك قلت يكون غرا وبالك راح يهرد لي لا غاسين ما درتش ميم با جيفيتي باش ندير لا غاسين خفت ترجع لي شعري نزيت ولا مي باغ كونطخ سي توتالمون لو كونترير ينشف بزاف شعر اون بليس لا تيكستور تاعو جايه خشينه شغل كي تمسو هي هكا تبان لا تيكستور نورمال بصح كي تمسو تجبدوا لو برودوي تمسوه لا تيكستور خشينه تما كي ديروا شتو كي ديروا ان ماسك في شعركم بعد تشللوه شعري يولي شغل يزلق وحده هكا بين يديكم. باغ كونطخ هذا كي شغل درتو من بعد نحيتو كي غسلتو بالماء شعري بلا شغل غاش كي توشي هكا نلقاه ماشي تبدل ولا بلو سيك ما عجبنيش ان توكا. دايوغ عندي شحال ملي شريت واحد اخر شريت هذا اني يوتيزي في هذا وهذا ما على باليش واش ندير له فرانشمون ما قدرتش نزيد ندير به باسكو هرد لي ما عجبنيش tout simplement. Voilà, c'est dommage parce que comme les produits à le petit marseillais c'est la première fois que un produit à le petit marseillais ou mais عجبنيش. Donc en tout cas je vais passer un نقعد مع les produits capillaires. Un sérum اللي وريته لكم déjà ma routine capillaire واقيلا. Donc c'est un sérum de chez Schwarzkopf Gliss جاي هذا. Donc هذا c'est la même gamme مع le shampoing. Le shampoing عجبني مي هذا non ما يدير فرانشمون والو يرجع شعرك شغل كرطونه
يقول لك زعما لا بريونس بالك صح لا بريونس وي باسكو عنده هادوك قلت لكم لي بوتيت هادوك بارتيكول دوري زعما يخلي شويه لا بريونس ني دغات با دو تو ما كرطونه لا تيكستور تاعو شغل كرطونه شغل راكو ديرو في نيمبورط كوا في شعركم فوالا تو سامبلومون ما عجبنيش en plus غالي franchement c'est un flop وما غير ما كلتشرا. دوكا نهضرلكم تاني على ان ديودورون دو لا مارك فينوس. جادور لي ديودورون تاع لا مارك فينوس سي لو سول اللي ما عجبنيش سي هذا لو غلامور ستيل نورمالمون كا اسمو بريف جاي هكذا. دونك هذا واش علاش ما عجبني سي كو ما يشدش فريمون طوت لا جورني اون بليس ما عجبنيش لودور ديالو. لودور هذيك شغل تصرع ماشي ما يريحش لا فريشور ولا مي لودور جو بريفير ريحه العرق وماشي ريحته باسكو فرانشمون ريحه تاعو تقهم تصرع دوخ شغل ما عجبنيش لودور ديالو. دونك ما حاش نعاود نشريه سي ان فلوب بور مو اوروزمون كو ماشي غالي. دوكا جو في باسي لهاد لو تونيك ابري دوش لابري دوش. هذا تونيفيون دو شيكوتيج اللي جاي هكا الكوت 30000. هذا لو تونيك فرانشمون في الديبي عجبني باسكو لي رافريشيسون شويه. يقول لك زعما بلي كي هيدراتون الوغ كي نيدرات با دو تو كي ديروه ولا ما درتوش سي لا ميم شوز. ما il rafraîchit زعما في هذيك الدقيقه كي تبشبشو من بعد نورمال تما ما تحسوش في لا فريشور ولا ما على باليش انايا. اون بليس لودور ديالو ما عجبتنيش كامل. انا نحب كي ندوش ندير حاجه اللي تكون شويه سكري لودور ديالها مالغري كو ما نحبش لي بارفان سكري بصح كي ندوش جو بريفير نريح بحاجه سكري. دونك ريحه البومبلوموس مي ريحه تاعو بزاف مره شغل ما على باليش ما عجبتنيش لودور. اون بليس نيدرات با دو تو il rafraîchit تما ديروه ولا ما ديروش لا شوز ما يديروا والو فوالا سي بور سا كو كلاسيتو مع لي فلوب. دونك واش عندي تاني تكون فلوب c'est un eyeliner en feutre de chez Flormar. pourtant j'adore les eyeliners تاعهم مي هذا ماشي غير سي ان فلوب سي اون كاتاستروف. جاي هكذا باش اسكو يبان لكم شوفوا لا مين ديالو قدمن. شوفوا انا كان عندي هذاك لو نوار اللي جاي لو باكاجينغ تاعو نوار هذا كان يعجبني جو لادوري باسكو تو سامبلومون يعجبني باسكو لا مين ديالو ماشي جاي خشينه هكذا. مي بعد كي عاودت باش نشري لو نوار قالت لي خلاص لنا عطاتني هذا ما عجبنيش كاع. ديجا شريتو ناشف ما يديرش ما عنديش بزاف ملي شريتو ناشف ما يديرش ما يدير والو جوغ بون هذا راهو شويه صافا بصح شو بداو تابليكيو هكا دو فوا 3 فوا ينشف تما ينشف كي ينشف يولي عنده ماشي كاع نوار يولي يبان حايل ان توكا اون بليس يطلق. شوفوا شحال يطلق شفتوا شحال يطلق نون سولمون ماشي ناشف ويزيد يطلق تما سي ان فلوب وما عجبنيش. شوفوا كيفاش يطلق شفتوا حليتو دقيقه وسخ لي يديا كاع شوف. دونك هذا سي ان تري غران فلوب ماشي غير فلوب سي اون كاتاستروف ما يدير والو. لا مين تاعو قد العجب ما تقدروش ميم با طراسيو كيما تحبوا. ينشف تمتم كي ينشف يولي يبان ماشي كحل يولي يبان حايل اون بليس يطلق تما ما فهمتش كيفاش ناشف ويطلق ما عجبنيش ان توكا فوالا. دونك دوكا هنهضرلكم على لو ديرنيي فلوب و تخلص لا فيديو. دونك هذا سي ان فلوب اللي بزاف دقت لي عليه simplement parce que je m'attendais pas كامل يكون هكذا. دونك c'est une pâte anti bouton تاع اورياج جايه هكذا تاع لا غام ايزياك باسكو سي اون غام تاع لي بو غراس ايزياك هذه. دونك ماغري كو عندي لو سي لا ميم غام كو لو جيل راكو تشوفوا شغل دي برودوي دو لا ميم غام حاجه تعجبك وحاجه لا. لو جيل عجبني مي فرونشمون هذه زعما يقول لك سي ميم با. شوفوا كيفاش جايه من الداخل شوفوا زعما باز دارجيل يقول لك ديريها جوست فوق لو بوطون ترقدي تفري. شفت مام دي فيديو عليها في اليوتيوب بليك زعما ترقدي تفريها لك في نهار وتنحي لو بوطون. قعدت نديرها كل يوم فوق لو بوطون قد ما نديرها قد ما يزيد يكبر. انا باسكو جافي دي بوطون خرجوا لي مستخاس وكاع كنت نديرها فوق لي بوطون ما كندير لي ماشي ما كندير لي والو كنزيد تخرجهم لي اونكور بلوس اون بليس دير 124 الف واقيلا. انا ما طوندي با كاع لهاد لو ريزولطا كنت نقول نديرها نرقد نوض ما نلقاش لو بوطون هذاك مي كنت نلقاه كبير كتر اون بليس دو سا ما ينشفش. كي ديرها زعما فوق لو بوطون يقعد هكا كليكيد وغير تمسو بيدكم ولا تقيسوه يتنحى كومبليتمون تما ديجا نتمرمد باش نخليه باش جو مانتيان هذاك لو برودوي فوق لو بوطون اي كي نوض صباح ما نصيب والو تما نزيد نصيب لو بوطون هذاك زاد كبر فوالا. دونك هذه ما عجبتنيش ماشي افيكاس با بان تشراها
ما على باليش دوكا اسكو كاباب ترجع لكم، مي ان توكا قلت لكم انا ما دارت لي والو. الوغ سي فيني بور لا فيديو هذه، بور لا فيديو تاع اليوم. ان شاء الله بك تكون عجبتكم. نقول لكم تاني كوم دابيتود ما تنساوش تابونيو وتقولوا لي اون كومونتير واش عجبكم واش ما عجبكمش، اي جو دي على بروشين. باي باي.